تهدي نفوسنا الحايرة، سترك أسبلا قبال تدور الدايرة. قلت يا الله يا قيوم ويا رحماني، أنزل رحمتك وهداك لنا في السودان. أبعد للهوى. الشيخ نورين محمد صديق نصطحبكم في رحلة نقتبس من نوره ليضيء لنا دروبنا، نتلمس جوانب غير معروفة في حياته. رحلة مع القرآن وحبر القرآن، نتوقف بمحطات متعددة لنتزود من سيرته العطرة. أخوكم نورين محمد الصديق، نورين محمد الصديق الحبيب. ده الرباعي يا مولانا في قبيلة بني حران الجوامعة. احنا منطقتنا شرق بارة وغرب الزريبة، منطقة اسمها الفرجاب. في الفرجاب وفي مجربة. الفرجاب أهل أبوي، ومجربة أهل الوالدة عليهم جميعا رضوان الله سبحانه وتعالى ورحمته. نسأل الله عز وجل أن يتغمدهم بواسع رحمته. تدرج الشيخ نورين في مراحله الدراسية مرورا بالمدرسة الابتدائية، والتي تخرج منها في عمر يناهز 15 عاما، ثم التحق بعدها بالخلوة ليبدأ رحلة جديدة. الشيخ نورين كان في المدرسة في سنة 8 امتحن وجه الحلة، وكان أخونا أبو المعالي بحب الأصوات الجميلة. قام قال له الشيخ ما حافظ لك مدح مدحتين؟ قال لا يا حافظ. قام قال له كذا يقول لك مدح مدحتين. الوالد وقتها كان بعد صلاة المغرب بيجلس بيعمل الأوراد وقراءة ياسين ونمدح. وقف قال ده منو ده؟ أبو المعالي أخونا قال له ده الشيخ نورين، ده نورين ما شاء الله. قال له صوتك جميل يا نورين. حافظ شنو القرآن؟ قال له والله لسه ما حقات المدرسة دي بس. الحمد لله رب العالمين. 94 من الأساس مشيت الخلوة وبديت. فالمدرسة ذاتها كانت بالنسبة لي مفتاح، إنه أنا دخلت الخلوة وأنا أعرف أقرأ وأعرف أكتب الحروف فقط. كنت محتاج لأنه أضبط الكلمات بال يعني الضوابط بتاعت اللغة العربية، الفتحة والكسرة والضمة والسكون وما إلى ذلك، عشان بتساعد في حفظ القرآن الكريم. فالخلوة أضافت لنا الكثير الحمد لله رب العالمين. المدرسة بداية كانت موفقة، والخلوة تمت لنا ما تبقى من معرفة إن شاء الله. هم قال له خلاص أنا بكلم أبوي محمد بلهجتنا في كردفان، خليه يوم الجمعة يجيبك لنا هنا للقراية. وكان ما كان الشيخ جبده عندنا شيخنا محمد عبد الله ولد عمتنا طوالي كان ماسك الخدمة مع الشيخ أبو المعالي أخونا. قال له صورتك وين؟ قال له والله أنا في الحلة هناك، يعني في المدرسة ودونا ليه صفات وصاد. قال له لا ما تنفع كده، اقري لنا. جزء عمه كله ما شاء الله الشيخ قراه، بدأ من المرسلات. ولحد ما ختم في الخلوة، ختم كده بدراسة. سبحان الله الشيخ محمد ده يكون يعني قرأ في الخلوة، وأي زول بيقرأ في سره ما بيحفظ. لوحك ده لو بتقرأ في سرك ما تحفظ إلا تكورك بالقرآن، يعني ترفع صوتك عالي، وحتى بعدك تحفظ لوحك. هو تلقاه ساكت كده بهداوة دي يقرأ في سره ويحفظ. سمع لوحه مع أول الناس. وكان سبحان الله رحمة الله عليه الدخشية الناس بتقول فيها أصوات شينة وصوته جميل. أنا أتذكر بقرأ في الدخشية دي بصوت عالي. كان وقتها كان قرايته الأولى سجل بها ياسين والصفات وصاد القراية بتاعت الرفع اللي فوق دي. كان يقرأ الآن بتذكره
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. كان بيكرر الآية دي كثير، يعني كأنه من هو طالب بيقول لنفسه أصبر مع الناس زيل وكذا، وإن شاء ربنا يرفع قدرك وذكرك. لم يكن نورين كغيره من أقرانه، فقد تميز برجاحة العقل والفطنة والذكاء وسرعة البديهة وسعة الصدر. كان هادي، يعني الشيوخ اللي مروا عليه شيخنا الشيخ محمد عبد الله، وشيخنا أحمد أبو المعالي أخونا طوالي أحمد أبو المعالي الشيخ المكي، وشيخنا ياسين عبد الرحيم حولي من أبناء بارة. ودرس الشيخ في الخلوة، ما فيهم واحد اتلوم مع الشيخ نورين، يعني ما بخليه يعني بجبرك على حاجة إنك تقوم تهرشه أو زي حاجة الطلبة دي. وجئت لحفظ هذا القرآن عن رغبة، يعني رغبة شديدة. أنا كنت بالمدرسة ولكن متعلق بالخلوة، كنت كايس فرصة إنه أمشي أذهب إلى الخلوة لأحفظ هذا القرآن، لأنه أصلا الرغبة موجودة جواي. والله ولا أنا أول حاجة هو ودي متجه جاء برغبة وجاء بمحبة للقرآن الكريم، وربنا حباه بصوت يعني الكل يعرف. يعني حتى إحنا كنا في الخلوة أنا بعد ما خرجت من الخلوة وجيت لما أجي يعني أسمعه هو يسمع مثلا في السوق، يقرأ في السوبعة أو في الدخشية، حتى الطلبة اللي معه والله كانوا يعني يخفضوا الصوت عشان يستمعوا لهم. والله حتى الطلبة الإخوان يعني والله إذا في السوبعة أو في الدخشية أو في الظهرية الناس زملانه يعني حتى يستمتعوا على طول، يعني حتى في كل الأوقات هم بيحبوا يخفضوا الصوت عشان يسمعوا صوت نورين. ربنا حباه بصوت عجيب يعني، وكان يمتاز بصوت ما شاء الله، يعني الكل يعرف ذلك. والله يا أخي صراحة مرات كده الواحد بيكون يعني نعسان تعبان فتران كده، والنفس طبعا بتحب الراحة يعني، فكثير جدا بنقتل الدغشية عادي كثير. وبعد ذاك لكن سبحان الله يوم اقتل الدغشية لما اجي القى الطلاب قاعدين يعني في محل الدراسة وكذا، وانت جاي يا دوب كذا بتحس بخجل كذا، بيجيني خجل، بكون خجلان لانه انا معناها انا كسلان، معناها انا ما محترم نفسي، ما محترم المكان اللي انا فيه، وما محترم الشيخ بتاعي كده. فمرات الشيخ بيكون داري يضربني يعني يعاقبني على الحاجه دي، لكن برضه هو عنده نظرات ثانيه، انه الزول ده يعني زول واعي وزول قراءته كويسه، مفترض يكون شاد حيله، وخايف انه يمكن الضرب ذاته ياثر علي ويقوم يقوم يخليني كده يعفاني، وكونه يعفاني في واحدة من العقوبات والطلاب قاعدين، يمكن الطلاب يحسبوا عليه يقولوا دي مجاملة برضه، صح؟ فده كله بحساباته. عشان كده الواحد بيكون حريص على انه يعني يكون موجود، يكون حاضر، وما يكون دائما في الورقة بتاعة الغياب، في الورقة بتاعة العقوبات كده، ما كويس. يعني احنا لما دخلنا الخلوة الواحد كان واعي جدا ومدرك تماما حاسب نفسه بنفسه يعني. حكى لي أبونا الشيخ المكي اللي هو درس عنده بالمنطقة نفسها، قال لي بالنسبة للشيخ نورين ده يعني قاعد معانا فترة طويلة، أصلا ما حصل منه خطأ لأي سبب من الأسباب. يعني قال ما بيتذكر إنه يوم حصل منه خطأ، عشان حتى يعني لما هو كان طالب ما حصل. الطلبة في الخلوة بيتعاقبوا بيعملوا أخطاء، فقال لي أصلا ما حصل يوم عاقبناه عليه خطأ أصلا. الشيخ نورين كان الشيخ الحيران وحبيبه، يعني أي حوار درسه الشيخ نورين في الخلوة هناك أو تلميذ زيه يقول لك والله الشيخ ده أنا بريدني أكثر من الناس دي كلهم، والله دي حقيقة. بتذكر بعض من الطرائف وأنا بدرس في الخلوة، فبنقوم الطالب وأنا بدرس الدوري، يعني رواية الدوري،
الطالب عندما يكتب اللوح بنقوم الكلمة اللي فيها رواية بنعمل تحتها خط بالقلم بتاع الدواية الأسود ده، بنخط خط كده عشان يعرف إنه ده شنو، هذا المكان فيه اختلاف. وكان يوم من الأيام بعض الطلاب حصلت بيناتهم مشكلة في الدواية، المداد الذي يكتب به على اللوح هو عبارة عن فتيل وعنده شنو، يكون عنده قفل كده. ف الدوايتين حقاتهم اللي اتشكلوا فيهم بيشبهوا بعض يعني. فجبتهم وداير احل المشكله، فقال لي انا عندي علامه معينه في الدوايه حقتي. قلت له العلامه شنو يعني الموجوده في الدوايه؟ قام قال لي علامه بتاعت الفتيل بتاعي القفل حقه فيه روايه. ف القفل اصلا ما فيه روايه، لكن هو عامل فيه شخط بالموس كده يعني خط كده، فشبه الخط بتاع القفل بالروايه اللي احنا بنوضحها له في اللوح. أنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين وقل إني أنا النذير المبين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم وتوكل على العزيز الرحيم الذي يريك حين تقوم وتقلبك في الساجدين.